अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। النبي صلى الله عليه وسلم السادسة من عمره انتقلت أمه أيضا إلى رحمة الله، فقام عبد المطلب بن هاشم جده بكفالة النبي صلى الله عليه وسلم. ولما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم 8 أعوام من سنه انتقل جده أيضا إلى رحمة الله، فكفله عم النبي الكريم أبو صالح. إن الرسول الأعظم اشتغل في الرعي والتجارة حينما كان شابا قويا، وعندما بلغ 25 سنة من عمره تزوج بامرأة شهيرة في المال والتجارة، السيدة خديجة بنت خويلد رضي الله تعالى عنها وأرضاها الزل. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتعبد ربه في غار حراء خارج مكة من كل عام شهرا كاملا. أنزل الله الوحي على قلب حبيبه في حراء وسنه 40 سنة كاملة، وكان ذلك في ليلة القدر التي خير من 1000 شهر، كما يقول الله جل ذكره وعلى شأنه في سورة القدر إيضاحا بهذا الأمر الجليل: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. بعد هذا الوحي الرباني من الله تعالى بدأ النبي الكريم أن يدعو قريشا إلى دين الحق، دين الإسلام، واستمر في دعوته أكثر من 10 أعوام. ولكن حينما كثر أذى الفجار والكفار واشتد تعذيبهم هجر النبي صلى الله عليه وسلم مع من نهى نحوه من الصحابة الكرام إلى أرض المدينة المقدسة، وكان ذلك في سنة